حالة شو اللي عم تقولي عنها؟ يعني معه هداك المرض؟ طف من تمك يا زلمة. معقولة مرتك لسه واحد طالع واحد نازل عندها؟ ها؟ ايه شو هاد؟ اخ يا ربي اخ، ما عاد احسن اتحمل، مشان الله رح موت، رح موت من الوجع. خلص طول بالك، رح فهيم يجيب الدكتور، ما تقول الا وصل. هذا هذا اخ، هذا اجدبه. طول بالك شوي. ها ليكن وصلوا. يا الله دخيلك، ما عاد احسن اتحمل، ما عاد احسن. تفضلي تفضلي دكتورة. مريض؟ هذا اللي شايفيه هذا، ايوه عم بتوجع، هذا هو المريض. اخ ان شاء الله يا دكتورة. شو عم يجعك؟ والله ما بعرف يا دكتور، هيك شغلات جواتي عم توجعني بس ما عم بعرف شو هي. يعني في شيء عم يجعك؟ كيف في شيء عم يجعني؟ مريض عن جد؟ لك جايب لك مريض انا، لك شو عم فكرة انت؟ من امتى صارت معك هي الحالة؟ قد الساعة معي؟ عالم الحيوان. لا معي ساعة. صار لها شي ساعة دكتورة. لك شو شي ساعة؟ قصدي شو عملت لحتى صار معك وجع يعني؟ كنت عم بحضر التلفزيون، طالع خطاب سياسي بيحكي فيه عن عدم التوافق بين اخواتنا العرب وعدم توحدهم. قام انا شو قلت لحالي؟ انه نحن بنقدر نوحدهم. بس انت بنقدر نوحدهم؟ ايه. كنت عرفانة، كنت عرفانة انه هي هي الحالة، لانه انت مو اول حالة بتمرق علي. عفوا دكتورة، حالة شو اللي عم تقولي عنها؟ يعني معه هداك المرض؟ طف من تمك يا زلمة. في مجال تطفي من هذيك الناح؟ ايوه. عموما انا لازم اعمل له عملية استئصال زايدة. ايوه، هلا كل هالحكي وهي القصص طلع معه زايدة؟ ولا كنت مفكر معه هداك المرض، قلنا بنعطيه هداك الدواء. طف من تمك. في مجال ترجعي تتفي بهديك الناح؟ لا طبعا، يعني المقصود بالزائدة مو الزائدة الدودية. هلا بنعرف شو هي الزائدة. شو هي الزايدة؟ هلا بنعرف شو هي الزايدة. اجت سيدة ملعقة. ايوه، هو الموضوع بلش بالقتل. ايوه خلص، المرأة والأولاد عندي، لا تاكل هم. سلمتك بيض الله. إيه، ديري وشك، ديري وشك. شنطت له اياه. فيها العافية دكتورة. شو دكتورة، هلا خلصتي العملية؟ يعني أنا بعرف بدها غرفة عمليات وتعقيم وأدوات. الحمد لله على سلامته، الحمد لله على سلامته. هلا بيرجع مثل الأول وأحسن. ايوه مشي الحال. شو فهيم، فهيم عم يوجعك شيء؟ الله يسلمك ويعلي مقدارك ويعزك يا رب. شايفة، شفت عينك صار يغرد الولد. عفوا دكتورة، انت شو عملتي لحتى تحول؟ يعني هي الزايدة؟ والله انا شلت له الزايدة اللي هي لسانه، لانه طول ما لسانه شغال وعم يستنكر ويندد فبده يضل يتوجع. وبنصحكم انه انتم كمان تعملوها. يلا السلام عليكم. سلام ورحمة الله. اهلين دكتورة. الحمد لله على السلامة. لا ما قطعت له لسانه. اهلين جارتنا. لك انا جار ما جار، تعال هون. معقولة مرتك لسه واحد طالع واحد نازل عندها؟ شو هاد؟ ايه شو هاد؟ لك شو عم تحكي انت؟ عرفانه شو عم تحكي؟ طبعا عرفانه شو عم بحكي، معقول مالك عرفان؟ كل الجيران عرفانه. إيه؟ ولا عيب؟ يا بنت الحلال القصة ما فيها مزح، انت عرفانه شو عم تحكي؟ مرتي، لك انا مرتي بعرفها مربايه بنت عالم وناس، ما عندها هي القصص، عيلتها ما عندهم هي القصص. شو دخل عيلتها بواحد طالع وواحد نازل عندها؟ ما بعرف، انت عم تقولي لي واحد طالع واحد نازل، لك هي الشغلة ما بنسكت عنها، انت عم تحكي بالشرف، لك بشرفي اذا بيطلع الحكي مزبوط رح يصير بلا، واذا بيطلع الحكي كمان مو مزبوط كمان رح يصير بلا. ايه ايه يلا bye جار، bye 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 bye، الله معك. ضيعتني من هون يخرب ديارها. لا والجيران كلهم بيعرفوا وانا ما بعرف. المي عم تمشي من تحتي ومالي خبر. شو بيتي قلب سوق الحميدية؟ ليكو تعال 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 جار، تعال. شو في؟ تعال، انا مو جارك. ايه؟ والله اكل همك وداير بالي عليك، والله على ما اقول شهيد. سادة، شو بدك انت الثاني؟ انت مو زلمة؟ لك مسجل بالهوية زلمة وبعجبك. مو في بوشك شوارب؟ اكيد مو طالعين شهوة طبعا. طيب الزلمة في شيء بخاف عليه بالبيت غير مرته؟ اكيد لا. وشلون هاين عليك واحد طالع واحد نازل؟ لك بس فهمني شلون هاين عليك معلم، ما ضل تم بالحاره ما حكى فيها. حتى انت كمان، انت كمان بتعرف؟ لك شو انا كمان معلم، كل الحارة، كل البناية، كل البناية. لك يا اخي انا طول بالك، انا ما بعرف شو السيرة ولا بعرف شو القصة، بس انه قبل شوي جارتنا عم تقول لي انه هيك هيك، انه واحد طالع واحد نازل عندها. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، روح لحق حالك، روح. طيب طب وانت شفت انه كمان واحد طالع واحد نازل عندها؟ شفت بعيوني التنتين، بعيوني التنتين، كل ما تمرق وتطلع بشوف. العم يضربك، طب ما تحكي، طب ما تدافع، طب هي نحن جيران والناس لبعضها. لهيك ما هان علي، اجيت وخبرتك. لا كفو. لك لا كان بعجبك انا. يا لطيف يا جار، اذا بيطلع الحكي مزبوط الدم ليصير للركاب. قول يا رب. واذا بيطلع الحكي مو مزبوط كمان بده يصير الدم للركب. لا يا رجل، نحن بنحكي شي مدوزة. ماشي. يلا روح. وليك؟ ها؟ قال مو عرفان انه واحد طالع واحد نازل، واحد طالع واحد نازل. لك انزلي على السريع. انت لهون لقدامي لشوف. هلا هلا بدك تعترفي لي، مين هذا اخر واحد اللي كان عندك ونزل وراح؟ مين هذا؟ بس بدي افهم. لك لك انا الجيران بهدلوني، العالم كلها تعرف تقول انه والله واحد طالع واحد نازل، ولك انا الجاره توقفني بالشارع وتبهدلني وتقول لي واحد طالع واحد نازل. هذا الجردوني وقفني يقول لي واحد طالع واحد نازل، لك شو فتح بيتي انا سوق حميديه؟ لك انا بشو قصرت معك؟ بشو عملت معك شغله مو منيحة لحتى تجازيني هيك؟ لك والله اهلك جماعة كويسين، ليش عم تعملي معي هيك؟ لك مو هيك القصة، مو هيك، انا شو ذنبي اذا واحد طالع واحد نازل؟ شو ذنبي؟ انت هيك بدك. انا هيك بدي؟ انت هيك بدك. شلون انا هيك بدي؟ امبارح بالسهرة انت هيك بدك، لما طلعت هي على التلفزيون وكانت كنت مشلك عيونك عليها، الله يسامحك. دقيقة شوي، شلون يعني؟ ما فهمت عليكي. هي المذيعة اللي طلعت على التلفزيون اللي حواجبها هيك. ايه. انا قلت لك الصبح اني رايحة لعندي بساوي حواجبي. ايه. قامت لا ترسم لي اياهم حتى وتغبي لي اياهم، ليك شو عملت فيني؟ واحد طالع واحد نازل، وصاروا الجيران يعيبوا علي والسمان والخضرجي، ورحت على المدرسة حتى الاولاد وعيبت علي ناس، وكل لي واحد طالع واحد نازل، واحد طالع واحد نازل، انا شو ذنبي انا؟ شو ذنبي؟ رح يوقف قلبي قد ما بكيت انا. ليك ليك المنظر، شوف. سلام سلام قول من رب رحيم، وانا شو ذنبي اشوف هيك مناظر؟ وانت ليش هيك واحد طالع واحد نازل؟ انت شلون تسمح للعالم تحكي علي؟ واحد طالع واحد نازل، بدل ما تسكتهم بقى. انا ماني قلت لك بالبيت ولا لحظة انت ما بتسكتهم، قلت لهم ما دخلكم ببرتي، ما دخلكم ببرتي. وانت اصلا ما بدك تضلي هون 5 دقايق، اذا بده يضل شيء عندك واحد طالع واحد نازل. انا بعرف شغلي معك. بسيطة. انا بحكي مع عمك وبشوف نتفاهم.